باش يتشمكر ولا plan. Yo السلام عليكم، واش خوتي هانين؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ توبي توبي توب. اليوم الدراري اول حاجة غادي نبداو بها، الله يشافي خونا يوسف، الموضوع اللي غادي ندويو عليه هو علي الصامد كلاشا مع الياس المالكي. اما بالنسبة لخونا بوز راه لاح لينا story، بيكا لي شوية المورفين، بيكا شوية الفرده، و l'EP ديال خونا بوقال اللي هي التورنادو اللي Pour les news du rap marocain, à Big Mask. Avec Big Mask. غنحاولوا نسلطوا الضوء على شنو هو طاري خونا يوسف. ابو راس ما فهمتيش التراث. خونا يوسف تيتبارطاجاو ليه فيديوهات ومشاكل ديالو اللي شخصيا، période اللي كيدوز منها هو، اللي حنايا ما عارفينش بحقها، ما عارفينش شنو طاري، ما عارفينش بال détail ديال ال détail. اللي نقدروا نقولوا هو الله يشافي خونا يوسف، اللي كنعرفوه هما بجوج من les calibres الكبارين vraiment اللي دازو في الراب الفاسي. actuellement كيدوزو من période اللي واحد مع صحته، اللي واحد مع البلية. كنتمناو ليهم الشفاء بجوج، كل واحد فيهم مناش كيعاني. تيفلو كيعاني actuellement من الصحيحه، الله يجيب ليه الشفاء. راه كان قال لهم تيفلو ديال 2017 راه صعيب يرجع. الناس اللي باغيين تيفلو ديال 2017، 2018، 2016، ديك الوقت، انا براسي توحشت راسي ديال داك الوقت، افتقدت راسي، فهمتوني؟ الحديد وكيصدي اخوتي، ما لقيت ما نقول، الله يصوب وصافي. يوسف عاوتاني خصنا نقولوا ليه الله يجيب ليه الشفاء، خصو يشوف اقرب طبيب. يكميوك فابور، كتشرب فابور، كتشمكر solution 300 ريال. ما بقاش عنده ما يزيد يدير بالبليه ولا دوك الرفاقه السوء ولا دوك العشران ديال الخاوي. بالنسبة ليوسف اخر projet كنخدم psychiatre عندي الله شفيق بابا، ربما كان دوز مرحلة كأبة. كنخدم مع خالد الغوال اللي هو مول البرتوش ريكورد، من الدراري اللي vraiment بوستاو الراب الفاسي. المدينة اللي مسحوره فيها واحد ال vibe كيخلي الدراري انهم يتانسبيراو. اللي كنعطيوه ال shout out، معاهم في واحد الفيلا وخدموا على واحد ال projet، غنخلي لكم شي لعيبات منه باش تفهموا علاش داوي. وكاع لي بطاطا خوك من تتار باقي حصاد. تعرف اللي بين البيتش كل مرة كده وين دي. خلاصة القول اخوتي اللي غادي نقولوا هو الله يشافي خونا يوسف والله يشافي خونا الطفل حتى هو. ودابا غادي ندوزو لل beef اللي نايض من شحال هادي. الراب مشى لطنجة وبرد سالينا، واللي بردو اللي لا عليه الثلج هو مسلم. راكم عارفين الدراري ما كنهضروش على شي واحد اللي هو يا basique، اللي هو من الدراري القدامين في الراب المغربي، اللي هو علي الصامد كلاشا مع الياس المالكي اللي هو streamer اللي كاين في ال support ديالو بوز فلو. بزاف ديال الدراري اللي نقدروا نقولوا كيعاونوه في الكتابة، كيعاونوه في ال disque ديالو. طنجة ديك اللي شعلوا رطب صح. هادشي ديال مسلم، هادشي ديال مسلم. مالو شنو دار؟ وعيط صاحبك خويا شتشي. اللي خرجوا كل واحد فيهم خرج diss. الياس كان بدا بواحد جوج تراكات اللي غادي نعرفوهم دابا. هادي شمجيه من الكونغو حارقه ريوس، هادي الرعده اللي نازله من السما بصيفطها الزوس. العايل فين تينا فايك عايش فين اليوم استفتينا لفتينا شتي سوالف منافتو سوارت الراب المالكي. جاوبوا علي الصامد، جاوبوا بواحد ال feat كان مع لوكو الغضب، كان فوق واحد الموتور، راه كنلاحوا freestyle في انستغرام فوق واحد ال cross، راه نخلي لكم تشوفوا. كاع ما ساوت شعرت نفي هركا واخا تسنفي. حتى من ال track الاخراني اللي لاح دابا اللي تيبروموطي ليه علي الصامد هو طوغو موري. جا طوكو موري بي story، كاين اللي قالت شي story غادي تلفك امور. اللي track جبد فيه بوز، جبد فيه الياس، جبد فيه الدراري كاملين زعما اللي عنده معاهم actuellement ال beef. كنتمناو vraiment هاد ال beef الدراري يبقى غير في اطار الموسيقى، حيت شفنا الروفيكس دخل تا هو على ال plan. انا ما عنديش اتساع للخاطر اخاوه، اذا كاين شي حاجة عيط لي اخاوه قول لي ادفع لك قد وقت. كاع الدراري ديال طنجه. كي شي فرمخشي في الاس اي وحنا في الشانتيس غنرفيوس وتقارتيس. vraiment بقى فيهم الحال. علاش الياس؟ حيت جينيراليزا المشكل على كل شيء. طنجة علاش كتسمع لوكو غضب صامد مسلم روفيكس؟ علاش؟ واذا ضعاف ما بقاوش مزيانين. اما بالنسبة لالياس فالتراكات كانوا فيهم فلوات مختلفين، كانوا فيهم تقصار مختلف، تقول الانسان اللي كتب هذا ماشي هو اللي كتب هذا ال track، وبجوجهم نقدروا نقولوا زوينين. ماماكم واحد باكم 10، كاينه حبس الحباس فيكم ناعس مور طيبة البشرة. بغينا نعرفوا ال ghostwriter اللي كان وراء هاد الكتابة كاملة. هادي شمجيه من الكونغو حارقه ريوس، هادي الرعده اللي نازله من السما بصيفطها الزوس. اما بالنسبة لخونا بوز راه لاح لينا story. ما خسر علينا والو à part story. كنا كنسينو l'EP، كنا كنسينو الراب. ما تيقولوا باللي راه سرب بواحد ال track اللي ما نقدروش نديرو عليه شي review ولا شي حاجه، vu que ما خرجش من عند l'artiste، ما عندنا ما نقولوا فيه. فهذاك ال clash اللي كنخرج ولا هذاك الشيء اللي تسرب بيكا لي شوية المورفين، بيكا شوية الفرده، ولكن ما تنظنش غادي يجاوبوا على هذاك الشيء حيت كان مسرب. دار لينا في عين الميريكان ديك فاش يوقعوا في مشاكل ولا تيكونوا ممنوعين يطلقوا موسيقى، تيعطيو ال track لشي واحد يسربوا ليهم ومريضنا ما عندك باس. وبالنسبة للموضوع الثاني اللي جاي ندويو عليه اللي هو ال titre الكبير اللي هو l'EP ديال خونا بوقال اللي هي التورنادو، اللي ما بروموطاش ليها بزاف، ما هضرش عليها بزاف، ما دواش عليها بزاف، ما دارش عليها داك ال hype اللي كيديروا روابا. كانت اكثر من les attentes شوية ونقدروا نقولوا عليها مزيانه. جاو فيها فيتات، جاو فيها العباد زوينين، جات فيها مزيكا زوينه، كانت la sauce ديال بوقال هي ما مبدلاش بزاف. les feats كانوا فيها الشتات، كان feat مع دولي، خرج واحد snippet ديالو في انستغرام كان رقعها، كان ما عنديش فورما. كان feat مع شاو اللي vraiment شاو في هاد ال track بالضبط رابا فيه. نخليكم مع شي لعيبة تسمعوها. سابورتي خضار وباغي ال beef تاع موني كاسك الشيري life خص اللاقه. وكان ال feat مع معكس اللي واحد من ال fake gang اللي رباطين الدراري، رحم خونا الناب و dédicace للدراري اوبيطا والدراري بلان. انا تكلف بها في الدمار، قول لهم جاونا فيتات اخرين اللي هما مع فاليري، جانا مع دادا اللي vraiment كان تقصار فيه داكشي boom bap، داكشي مسطي بلا ما تقول لي خاي nice باقوك البولا. track مع كيرا، track مع طوني عشيرو الفرده ديالو الله يرحم ليه المهم في هذا النهار هذا، البركة في راسك اخويا. من التراكات اللي vraiment عجبوني في هاد l'EP هادي كان سميتو la fin، ما عندي ما يتقال، وتا l'EP كانت مزيانه. حنا on est pas les mêmes نقدروا نعطيوها 4 على 5. وتيقول باللي باقي غيخرج البوم في هذا العام هذا. en attendant غنتمزكوا l'EP الدراري، شيريو بارطاجيو.